ورغم أنها مصنفة كأكبر وأعظم باخرة نقل ركاب في العالم، وتم تقييمها وبناؤها على أيدي المهندسين والتقنيين، واستغرق بناؤها أكثر من 3 سنوات، وتم تزويدها بكل معايير السلامة والأمان، وأطلقوا عليها لقب السفينة التي لا تغرق، إلا أن السفينة لم تبحر غير رحلة واحدة فقط. كانت أول وآخر رحلة للسفينة تايتانيك على ميناء كوينزو باو في إنجلترا، حيث كان يوجد الآلاف من الناس يحتفلون بتحرك سفينة التايتانيك العملاقة من الميناء. وبدأت السفينة رحلتها بكل شموخ، واتجهت السفينة للولايات المتحدة الأمريكية، وقضت 4 أيام في المحيط بدون أي عقبات أو مشاكل. ومع نهاية اليوم الرابع، وتحديدا في منتصف الليل، ضرب برج المراقبة الخاص بالسفينة أجراس الإنذار، وأبلغ عن وجود جبل جليدي أمام السفينة. وحاول القبطان وطاقم السفينة أن ينحرفوا أو يدوروا عن مسار الجبل، ولكن ومع الأسف اصطدمت السفينة بالجبل، والذي تسبب في إحداث 6 ثقوب في الهيكل السفلي للسفينة، والذي بدوره أدى إلى تسريب المياه، وامتلأت الغرف السفلية بالمياه لآخرها. وبعدها بدأت مقدمة السفينة تغوص في المحيط، وفي خلال 2:40 غرقت تايتانيك واختفت بالكامل في المحيط. وكان يوجد على متن السفينة 2200 راكب، ونجا منهم حوالي 700 شخص فقط، و1500 منهم توفوا بسبب عدم وجود وفرة في قوارب النجاة. وإذا تحدثنا عن الشخص الذي كان يوجد عند برج المراقبة والذي بلغ عن وجود جبل جليدي أمام السفينة، وهو فريدريك كفريد، حيث قال عنه الباحثين أنه إذا رأى الجبل مبكرا ولو لدقيقة واحدة لاستطاعت التايتانيك أن تبعد عن الجبل الجليدي وتنجو من الكارثة. وعلى النقيض، لو كان فريد لم يرى الجبل مطلقا ولم يبلغ عنه، كانت ستصطدم السفينة اصطداما مباشر في الجبل، وكان سيحدث فقط مجرد تصدع في الجزء الأمامي من السفينة وبعض الأضرار البسيطة، ولم تغرق التايتانيك، حيث أن السبب الأساسي في غرق السفينة هو أنها اصطدمت من الجانب فقط، وأدى ذلك إلى حدوث ثقوب جانبية، والذي أدى في النهاية إلى غرق السفينة. قبل انطلاق السفينة في رحلتها الأولى، كان من المفروض أن يكون على سطحها 64 قارب خشبي ليكون لهم القدرة لاستيعاب 4000 شخص، ولكن في الواقع حملت السفينة 20 قارب نجاة فقط، وهذا لأن مصممي السفينة رأوا أن هذا سيعطي مجال لرؤية البحر بصورة أفضل، وأيضا للحفاظ على فخامة السفينة وخلق مظهر جمالي للمسافرين. ولو كان يوجد بالسفينة عدد كافي من قوارب النجاة، لم يغرق أي شخص في هذا اليوم، ولم يحدث حالة الذعر والخوف التي حدثت، وكان سيكون هناك متسع لنقل كل الركاب. أثناء الغرق، بدأ عامل اللاسلكي لسفينة التايتانيك يرسل إشارات استغاثة لكل السفن المجاورة، وكانت السفينة SS كاليفورنيان على بعد كيلومترات، وكان من الممكن أن تصل هذه السفينة خلال دقائق معدودة وتنقذ جميع الركاب من الموت. لكن ولسوء الحظ، عامل اللاسلكي بسفينة كاليفورنيان أغلق كل أجهزة الاستقبال، ولم تصل أي إشارة لهم. ورغم أن طاقم سفينة كاليفورنيان لاحظوا وجود صواريخ نارية تم إطلاقها في السماء من السفينة تايتانيك، إلا أنهم لم يتوقعوا أبدا أن هذه السفينة من الممكن أن تكون في خطر، وهذا بسبب الأسطورة الإعلامية وقتها أن تايتانيك سفينة لا تغرق. وبدأت سفينة كاليفورنيان تبعد بالتدريج عن السفينة تايتانيك، ويبعد معها آخر أمل في إنقاذ حياة الآلاف من الناس. ومع أول ظهور للسفينة تايتانيك، تفوقت على جميع السفن الموجودة في العالم من ناحية الضخامة والفخامة وعدم القابلية للغرق، حيث كان طول التايتانيك 270 مترا وارتفاعها 18 مترا. وإذا لم تتخيل هذا الحجم، فطولها مثل طول ملعب كرة قدم، وارتفاعها يماثل عمارة مكونة من 10 طوابق. والبعض يتساءل لماذا لم يتم إخراج التايتانيك من المحيط حتى الآن؟ والإجابة على هذا السؤال إنه بالفعل حدث أكثر من محاولة لاستخراج السفينة، وهذا بعد أن توفر للبشر المعدات الكافية والغواصات الحديثة الموجودة في العصر الحالي. ولكن العلماء رأوا أن هيكل السفينة أصبح ضعيف تماما بسبب تعرضه لمياه المحيط كل هذه السنين، وإلى محاولة لاستخراج السفينة ستؤدي إلى انهيار كامل في السفينة. وتم عقد اتفاق عالمي بالفعل بتأمين حدود المنطقة البحرية التي غرقت فيها السفينة والاحتفاظ بها في قاع المحيط، وما زالت هناك علامات استفهام كثيرة جدا. ولكن ومع الأسف غرقت السفينة التي لا تغرق